السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في مركز أورثو بسمة، المركز المتخصص في صناعة وتطوير الأجهزة التقويمية الدار البيضاء. اليوم غادي نشارك معكم واحد من الأجهزة المهمة اللي كنصاوبو في مركز، واللي هي les corsets siège. هذا الجهاز كيتصاوب خصيصا للأطفال اللي كيعانيو من اضطرابات في القامة أو الأمراض العصبية بحال l'infirmité de la motricité cérébrale spastique أو la scoliose الحادة، وكيحتاجوا دعم ثابت للظهر أثناء الجلوس. ال corset كيدار بالمركزات الدقيقة باش يعطي أقصى درجات الراحة والدعم، ويساعد الطفل على التنفس سهلا، الأكل وحتى التركيز بلا ما يجهد الجسم نتاعو. الفريق ديالنا في أورثو بسمة كيشتغل باحترافية عالية وبتعاون مستمر مع الأطباء les kinés باش نضمنوا النتيجة اللي غتلائم كل طفل على حدة. كلشي كيتصوب عندنا وسط l'atelier نتاعنا أو الورشة بجودة عالية ومواد مريحة وآمنة. الهدف ديالنا هو نوفروا الراحة ونحسنوا جودة الحياة اليومية ديال وليداتنا. كل حرفية في خدمة الراحة والصحة ديالكم. ما تنساش تابوناو في la chaîne، ديروا j'aime وتبارطاجيو la vidéo لتعم الفائدة. سلامة.